بقت سنين عالجدع كان لسه في اللفة، عيل في ناس اتخدع كبر بيتشفى. بقت سنين عالجدع كان لسه في اللفة، عيل في ناس اتخدع كبر بيتشفى. متداري ورا قوته والحيرة هتموته، متداري ورا قوته والحيرة هتموته. ومهما عمل البدع بردان ولا دفى. سنين عالجدع كان لسه في اللفة، عيل في ناس اتخدع كبر بيتشفى. اللي بنتربى عليه بنشب عليه ويطول. شوف اصلك عامل ايه وهتعرف لما تقول. بنقاسي باسباب تانية ومفيش في ايدينا حلول، ولا حد كبير عالدنيا لو جات لها الهفة. متداري ورا قوته والحيرة هتموته، متداري ورا قوته والحيرة هتموته. ومهما عمل البدع بردان ولا دفى. بقت سنين عالجدع لسه في اللفة، عيل في ناس اتخدع كبر بيتشفى. بقت سنين عالجدع كان لسه في اللفة، عيل في ناس اتخدع ده كبر بيتشفى. عيل في ناس اتخدع كبر بيتشفى. عيل في ناس اتخدع كان لسه في اللفة. ألف حمد لله على سلامة الوصول. إيه؟ وقعت ولا الهوا رماك؟ لا يا هون، ده اخد جرعة شجاعة وجاي ينفخ عروق علينا. البيت بالوكالة دول بتوعي ومحدش هيخشهم غير بإذني، واللي ليه يقول غير قولي يوريني نفسه. لم كلابك يا هون واخرجوا على رجليكم بدل ما تاخدوها زحف. الله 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 الله، ده أنت إيه اللي طلق لسانك كده يا نجاة يا أخويا؟ ما أنت كنت من شوية عامل زي خيبتها قبل ما يجي المحروس. لو انت الصادق اللي هو قلب البقين الحمضانين اللي قالهم له الننوس، مع انهم هم الجوز اموات بس ناقصهم الكافن. اقول لك على حاجة يا حمزة، وما عنديش مانع انك تزعل مني يا فرحة امك بيك. وانت امك مش هتزعل على خرجتك. يوحى اقفل باب الوكالة. الله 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 الله، ده أنت كده يبقى نويت تودع يا معلم. والله اللي شايف نفسه راجل ما ينطش من على السور. وعلى ايدك كن جرار، ما تتلم قبل ما اسعر عليك. طول عمرك واطي ومسعور يا ابو كلبه. والله اللي ما اتعلمش من اللي جرى للضبع نعلمه. مين كبيرك اهو انت واللي معاك دول؟ زي ما أنت شايف كده يا أخويا، الكترة تغلب الشجاعة يا سيدي المعلمين. قول له عين وراس، يبوس الايدين اللي لازم تنباس. ومفيش هنا غير ايد واحده بس، كلكم هتبسوها يا كلاب. يبقى زي ما قال الهون نمشيها بلدي ومفيش داعي للفرقات. مشيناها يا أخويا، مشيناها وجينا نسمع لكلامك طلعت عيل وجريت. واللي يمشي ورا العيال يا ابو فزب. معلش يا هون، مشيها بلدي تاني. لا. ولا انت خايف ولا ايه؟ خلاص، كان نفسي تطلع منها حي على رجليك يا ابن صقر ابو الناس.
المعلم صار ابو الناس. ما عم صدق عيوني، شو اللي عم يصير هيدا؟ رح يأذوه يا تيتا، رح يخلصوا عليه على الآخر. رح خبر البوليس. مش عايزة تقولي مالك برضو يا أما؟ يا واد اسكت بقى، خلينا نسمع اخوك في العركة اللي جارت دي. مالك شكلك تعبان كده ليه يا أما النهارده؟ وده كشف ولا إعادة يا دكتور؟ حتى دول هتخبي عليهم؟ جرايه كاميليا، ما تصلي على النبي امال. عليه الصلاة والسلام. مخبية علينا إيه يا أما؟ ولا حاجة يا حبيبي، ما انت عارف خالتك كاميليا. اصل النهارده تعبت شوية في المستشفى ودخت وركبولي جلوكوز، بس الحمد لله يا حبيبي بقيت كويسة. كلموني بقى عن حمزة. طب استأذن أنا بقى يا أختي، سلام. طب يا أختي إذنك معاكي، ما تبقيش تنسي اللي قلتلك عليه. مسافة السكة هروح على البيت واجيبهولك. سلام. مع السلامة يا أختي. هو ايه ده يا أما؟ حاجة حريمي يا روح أمك، مالكش فيها، كل حاجة تحط مناخيرك فيها. قولي بقى، حمزة راجع بأنهي وش؟ يا لهوي يا أما، لابس وش غريب، نازل دب في أي حد بيشوفه كأن عدو البشر. هما اللي بدأوا لبش يا أما، طلب منهم يمشوا مرضيوش. بس الغريب إن لما الحكومة جت خدت كل الناس وسابت عم نجاتي. ده شغل رضوان كمال بقى يا معلم، وبكرة تشوف. يعني عمكم نجاتي في الوكالة؟ لا، راح على الفخورة بتاعته. انت رايحة فين؟ هروح لعمكم نجاتي، خلوا المية على الوابور، أنا مش هغيب. طب أجي معاكي؟ لا خليك. خلي بالك يا أم. ربنا يستر. أنت فاهم حاجة أهو؟ مش هو اللي مجوزها لحمزة؟ يبقى أكيد هو اللي عنده الفولة. لا ذكي. قلقان ليه يا صقر يا ابو الناس؟ ما تخليك نايم في قلبي ومن السين اللي كان، ولا انت ما بترتاحش غير لما تشوفني واقف على نار ضميري اللي مش قادر عليه؟ اطمن، الواد بقى حلو، انت ابوه بس انا اللي ربيته، حافظت عليه لحد ما كبر، والله كبر حتى عليا، ولولاه النهارده كان زماني قتيل. كبر وبقى محارب اجدع مني ومنك واستغنى عني. ايه؟ الموت ناسيني يا صاحبي، وشكله هيتأخر عليا، ولا تلاقيه فاكرني بس قاصد يشوفني بنشوي زي سمكة رماها الوعد والمكتوب على جمر الذنوب. ما هو كله سلف ودين، حتى المشي على الرجلين. مش دي كلمتك يا ابو الناس؟ اضرب يا نجاتي، اضرب يا نجاتي، كله سلف ودين. يا بختك مت بطل،
وسبتنا افتش في الدنيا على قبر مانيش لاقيه. قبر فاضي يا ولاد الحلال، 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 قبر فاضي يا ولاد الحلال. عم نجاتي، عم نجاتي. كمان انصاف مرات حمزة، ما جبتش ليه درية معاكي؟ حمزة فين يا عم نجاتي؟ حمزة رجع، راح للي عرف يعلمه حاجات انا ما عرفتش اعلمها له. لبسه من بره طوب ليف عشان يحميه، لكن من جوه علمك يا انصاف. الطبع قال له ايه قبل ما يموت؟ فاكراني سكران عشان اقولك الدنيا معكساني يا انصاف، كل خطوة بخطيها رجليا ترجعها لي، كل فكرة بحلم فيها بتتولد ناقصة، زي سقط الحبل ما بتقدرش تعيش. ده انا حتى كل ما بشرب بفوق. انا كمان هفارق حمزة يا عم نجاتي، كفاية عليه لحد كده، بس مش بإيدي والله، غصب عني يا عم نجاتي. بس لو في يوم سألك عني بقول له انصاف بتحبك قوي، بتحبك قوي يا عم نجاتي، بتحبك قوي. انت مش عايزه، انا عايز. انا ماليش علاقه بمشاكلك مع اخوك الضابع دي. يا ابني ده فلوسه نكسه، لاممها من البلطجه قدام الناس الغلابه. انا مالي؟ انا دلوقتي بغرق متعلق بقشايه، محتاج الفلوس دي، اسيبها لمين؟ هتطلقها ورجليك فوق رقبتك. كنت ناوي فعلا اعمل كده، بس بعد الورث اللي هي ورثته مستحيل. فلوس، اسهم واراضي، وبعدين دي وصيه المرحوم ما يصحش. راكب دماغك برضه يا مراد؟ البنت وصال دي انا مش هسيبها غير لما تبقى بتاعتي. بنت الضابع بنت ابليس ولا يفرق معايا، الا بقى لو انت كان عندك سبب عايزه تقوله لي. انت ليه بتكرهي الضابع قوي كده انت وابويا؟ عندك حاجه؟ ما عندكيش ها؟ ماشي يا حاجة. السلام عليكم يا حاجة. أكلك لسه طعم. يا عم بالراحة يا عم، إيه الفطار ده؟ إيه ده؟ إيه الخنفسة اللي دخلت علينا دي؟ الراجل يجري. رحنا بداهية ولا لسه هون؟
خرجتها يا اخويا وقعدت على تلاها. مالك اخرجوا منها؟ ما سمعتش الكلام وعملت لي فيها دكر. اكتم يا عم غلفت انت وهو. تعرف لو فيك حته سليمه ما انضربتش انا كنت قمت فرمتك دلوقتي. اهدى يا عم المرحوم. اطرش يا اخويا البقين اللي حيلتك انت وهو، ما هي ناقصاكوا. ما تهدوا يا اخوانا بقى وخدوا حقكم صبر. زي ما عنده بقين عايزين نتفق عليهم، لو قلناهم هيخرجونا من هنا يا قلنا. احنا نقول اننا كنا بنحمي الوكاله بتاعت المعلم حمزه لحد ما يرجع. المعلم؟ ايه؟ هتلحس الجزمه من اولها؟ ما تلايمها يا بهيم، زمانهم بيتفقوا بره علينا دلوقتي وهتشوف في عينك. ولما كنا بنحميله المخروبه ضربناه ليه لما رجع يا اخ؟ اختلفنا على اجرتنا او اي حاجه تانية نتفق عليها دلوقتي، لكن اي حد فيكم يقول ان احنا كنا بنتخانق عشان يطلع الكبير مننا يبقوا وديتونا في 60 داهيه. ايه؟ فهمتوا حاجه؟ ايوه الميت فهم وهيموتنا هيفهمنا. على الطلاق ما حد فيكم فهم في حاجه. يا زميلي خياطة ولا نقضيها لازم وميكروكرون؟ يا ده اصبر، مالك مرهوق كده ليه؟ تفاتيفي تاتا كده في ايه؟ ده خربوش صغير. انا ما هو خربوش صغير وتخف ايدك يا زميلي ولا قلب عليك يعني؟ تعلم على مين ياض؟ انت اتجننت ولا ايه؟ ركز معايا في اللي هقولهولك، ركز. انا مركز بس انت كل ما بتزعق بفصل. ركز ياض. اهو. احنا طول عمرنا بنتخانق، اشمعنى المرة دي اللي تيجي الحكومة وتلمنا؟ بدأت بقى يا عم الفقيق. اقول لك انا حمزة ده مسنود. عارف ليه؟ لان لما نجاتي فتن علينا وقال له ان احنا رجالة ابو رقبة شعلان يعني، هو اللي رمانا في الحجز هنا. فهمت ياض؟ يعني احنا كده رحنا ورا الشمس يا قمر؟ لا يا نجم ما رحناش ورا الشمس، بس اللي لازم تفهمه ان محدش هيطلعنا من البلوه دي ولا الحجز ده الا حمزه. فهمت؟ انت جاي يا زميلي تقول لي الكلام ده دلوقتي بعد ما خربت؟ خربت فين يا تتلم وافهم بقى. افهم بقى ما خلاص بقى. في ايه يا معلم؟ في ايه؟ ايه ده يالا انت بتعمل ايه يالا بكل شيء؟ برسم. ايه ده انت بتعرف ترسم؟ مين دي يا؟ دي المزه بتاعتي. مزه بس مزه يا اوعى ايدك يا كده يا. اسمها ايه طب؟ اسمها انجي. انجي ايه يوحى؟ عم يوحى قول اي حاجه يابا كده، ما تفضلش ساكت وحياة ابوك. يعني احنا يابا هنفضل هنا ولا حمزه هيجي يخرجنا ولا ايه في الليله السوداء دي؟ وبعدين اثر جينا عليه على الزنزانه. ايه؟ بجنيه. يا عم ده حياتي منك لو احنا كنا نموت عشانه يا يوحى. بس صاحبها غايب يا رجاله، ما نعرفش هو باعنا ولا لسه. على النعمه ده اكبر مدعكه في التاريخ، بس اقول لك اكل ونومه هنا زي اكل ونومه هناك، مش فارق. اهو يا عم يوحى اخرة الشقاوة عيش وحلاوه. رد بقى وكلمني قول لي هنعمل ايه دلوقتي. عايز نرد عليك اقول لك ايه يا عم قول اي حاجه. هتسكت ياض شويه. قول اي حاجه يا احمد، ما تسكتش كده عشان خاطرنا. يا عم هو زمان المعلم حمزه جاي وهيخرجنا. شكلها ملهاش اخر يا يوحى. اما نشوف. يا جدعان ما تخافوش وربنا هيجي، بس انتوا اسكتوا. دينا ساكتين يا عم ومتنيلين اهو. اهو يا اهو. يعني بتوجه لهم التهم دي بما فيهم حمزه صقر ابو الناس؟ لا يا فندم، حمزه ونجاتي والعيال الشغالين في الوكاله حاولوا يمنعوهم وعشان كده اشتبكوا معاهم. وحمزه ينقذك انت والوكاله بصفته ايه؟ حمزه كان ماسك كل حاجه في الوكاله في حياه الضبع ولسه لحد دلوقتي. اكتب يا ابني، اتهمهم بسرقه 171,000 جنيه من خزانه والدي ايوه يا فندم بس الكلام ده مش حقيقي. يا ست سبينا نكتب، نعمل لهم قضيه كويسه وحلوه. في ايه؟ اكتب يا ابني، وسرقه 5 ماكينات سيارات كما تحرشوا بيه. لا بلاش تحرشوا دي بعد اذنك يا باشا. ما حدش تحرش بحد ولا قرب لحد، هي شوحه وخناقه وخلاص. ما تكتبش تحرشوا بيه. كما قاموا بقولهم انهم سوف يقومون بوضع ايديهم على الوكاله والبيت بما فيه. اتفضلي حضرتك امضي على اقوالك. يا ست امضي عشان تروحهم. طب وحمزه؟ مساء الخير يا سعاده الباشا. اهلا سعاده الباشا، ازي حضرتك؟ كيف الحال؟ ايه النور ده؟ ده المكتب منور يا باشا. المكتب منور بما عليك يا باشا. ايه الاخبار؟ حمزه هياخد اعدام امتى؟ والله بس هو لسه له خناقه واحده ونقرا عليه الفاتحه. طب ايه الاخبار يا سعاده الباشا؟ لا كله تمام. الانسه دلوقتي خلاص خلصت ومن حقها تروح.
هي وحمزه كمان؟ لا حمزه خلينا نعوزه، بس انا لسه ممكن تتفضل السواق بتاعي هوصلها لحد البيت. هو حمزه مش هيروح معايا الوكاله؟ انا وحمزه هنحصلك. روح انت. رضوان بيه كلمة واحدة. يا ريتني حمزه يا عم. بقول لك ايه يا باشا، تحب اجيب لك الجماعه اللي في الحجز ولا اسيبكم تتكلموا مع بعض شويه؟ والله يكون لك نظر يا سعاده الباشا. طيب اسمح لي، قهوتكم بقى مظبوط؟ مظبوط. ماشي يا فندم، يلا. ازيك يا ولد؟ وحشتني، بس كنت متاكد انك هترجع لحضني. اصل الدنيا دي صغيره قوي قد كده. وديني رجعت يا باشا. الحمد لله على السلامه. خد يا اخويا بالهنا والشفا. امتحنوا في المدعكه طحن واولهم الشوبه. جوز يا شعلان. وجت الحكومه لمتهم كلهم يا شعلان، والواد الشبق هو ومنص واللي معاهم راسهم والف سيف. لازم الكبير يكون من العزبه، وانك راجلهم، وانك انت الكبير بعد عمك يا اخويا. كل يا اخويا كل، قوت نفسك. هو ايه اللي كل يا اخويا ما تعمل حاجه انت ومراتك في يومكم الاسود دوت. الراجل راح في داهيه من تحت راسك. وانت عايزاه يعمل ايه يا اختي؟ يروح امن الدوله يعني يطلعوا لك من جوه يا موكوسه؟ لا يا لبيبه، لا يا اختي، مش هو الكبير يبقى لازم يحمي رجالته. الشوبه لو ما باتش في بيته الليله دي هعرف ان انت ولا كبير ولا معلم يا شعلان. بس يا بت انتوا وهي تلموا، انا عارف انا بعمل ايه. تعمل ايه؟ بتكتك. كل يا اخويا كل الف سلامه عليك. كلها اسبوعين وتقوم بالسلامه وترجع الفيران تاني الخرابه. اسبوعين انت رخرة، بيقول لك في امن الدوله، يعني بيتلدنوا على السخن والبارد كل دقيقه. خد يا شعلان موبايل بتاعي فيه رصيد، خد كلم حد خليه يخرجهم. مش انا اتكلم حتى نجاتي، الحكومه شدتهم كلهم وسابته، انا بس مش فاهمه سابته هو ليه. انا اكلم حد من صبياني يا بت؟ الله، بنت لما بنتك ده انا خلفك. بقى نجاتي ابو شعر ابيض صبي من صبيانك. اللي حكيتوه عن المدعكه يا بت انت وهي اسلج صبري. صبرك؟ انت بتتكلم انجليزي ليه؟ اسلج صبري يعني حط التلج على صبري وطفى ناري. انا مش ساكت يا بت، والحجر الداير لابد من لطه، واذا كان منص والشوبه لطهم حجر داير كبير يبقى لازم حجر داير اكبر منهم يلطهم هما الاتنين. ايوه. وزي ما قالوا في الامثال، اللي بيته من ازاز ما يغيرش في الصالون، وكده تبقى اتحلت خلاص. اتفضلوا. يعني ايه بنت؟ فهمتوا حاجه؟ اغبياء. انا هبسطها لكم. البطه البيضه بتخلف ايه؟ بيض. تمام. والبطه السوداء بتخلف ايه؟ منيلين سود. ما ينفعش. البطه السوداء ما ينفعش تمشي ولا تستخبى جنب البط الابيض، والا هتلوثهم. سيبونا تكتك. ما تهوني يا اختي منك ليها. عايز يرتاح عشان يعرف تكتك براحته، انت كده بتشوشري عليه. وانتوا جايين تزوروا واحد عيان ولا لولولولولولولو؟ يلا يا المعلم عايز يتكتك. تكتكي يا اختي انت هو. ما انت بتشوشري عليه كده. طيب يا اختي، ده في الدنيا برد بدل فانيلة الكوره. هاخد بالي منه يا اختي، ما تخافيش عليه، سيبهولي. بس يا اختي هدي خليكي في نفسك. بس يا اختي تكونين عايزين عشان خاطري بجد والله، ما تخليهاش تيجي تزورني تاني ليه؟ اخر مره هكسر رجلها لو عتبت المستشفى. دول يا ساتر يا رب. اسمعيني يا لبلب. كل يا اخويا بس، كل لا لا قوت لا. نفسك، كل بس. لبلب انا اتخنقت. معلش. اسمعيني بجد. سامعاك يا حبيبي. انا كرسي العرش بيتسحب من تحت رجلي خلاص. عايزك يا بت بمخك اللي زي الكهرباء ده تكتكي معايا، تقولي لي نعمل ايه ونتصرف ازاي. سامعاني يا لبلب؟ انت بتعملي ايه؟ بتكتك يا اخويا، هو انا مش ساكته. يعني هنروح في داهيه ان شاء الله. تكتكي يا ماما تكتكي. حاضر يعني شلبي هيروح فين؟ اتفضل.
مساء الخير حبيبتي، شو لساتك صاحية؟ مساء الخير وسهلا. كيفك حبيبتي؟ كيف بدي نام وانتي برا؟ حبيبتي احكي لي شو سويتي مع الشرطة؟ تعالي نطلع لفوق وبعدين بحكي لك. يلا يلا حبيبتي. الله يطمن قلبي عليكي يا رب. شايف يا ضب، كل اللي بنيته انخرب، واللي انت ربيته في حضنك غدر بيك. بذنب مين يا ضب؟ يا خسارة يا خسارة. كويس يا كويس يا معلم. هما كلمتين مفهومش فصال. لو ما عجبنيش الرد محدش يجي يعيط. انت كبر يا زميلي. وانا من النهارده معلم تقدر تعتبرني دراعك اليمين. واحنا بنقول لك يا معلم ما تزعلناش. هتقولوها دلوقتي ولا تقولوها وانت بتبوسوا الايادي يا جزم؟ طب ما تهدى شويه يا عم حمزه ونتفق. المعلم حمزه والناس يا ماشي. خليكوا باركين. والله رجاله. رب في عزك يا كبير. خلصتوا وخلصتوا. لا لا عايز. والله مش انا بجتايهم. تلاوش يا رجاله. جوز اختي وكيل محامي النبكي هيخرجني من هنا. بس الرجاله اللي في الحجز دي تبقى رجالتك حمزه. ما انا عارف انهم رجالتي يا باشا، بس لازم يتقرصوا حبتين. والكلام اللي انا بقوله لك ده ما يقدمهمش كفايه يا باشا. انا اعرف اللي قدمهم اكتر من سعادتك ومن الامن. طب قول يا سيدي وانا عليا التنفيذ. مش عامل ما تقول لي يا باشا طلباتك مني ايه عشان نبقى مع بعض بس كده على نور. دماغك يا حمزه، دماغك تبقى ليا انا وبس. دماغي بس يا باشا ورجالتي. ما تلفش ودور عليا يا حمزه. افتكر ايه اللي ضيع الضبع. لا يا باشا الضبع ما سمعش الكلام. وانت غيره. قول لي بقى عايز نقدم رجالتك ازاي عشان نطلعهم من هناك. عايزهم يتقرصوا جوه حبتين. بسيطه دي يا سيدي. وبعدين انا هتصرف معاهم. ايوه يعني هتعمل ايه بس؟ كل واحد فيهم عشان يخرج هيدفع 50,000، واول ما يخرج هيلاقي شغله اتأثر حبتين. الشغل اللي هو ايه بقى؟ مخدرات وعربيات مسروقه. الامن هيقبض له على يجي 10 15 عربيه مسروقه، وهيلاقي كام دولاب من دواليب اللي هم فاتحينها بتوع المخدرات. بس هيطلع بالسجن بعد ما يكون دافع 50,000، هيلاقي شغله اتأثر، هيقلب متنفض له يعني. ايوه بس كده هتمسكوا سرقه مخدرات واحنا عايزينهم يبقى رجالتك يعني. لا يا باشا، ما هو البوليس لما يجي هيروح هيلاقي البضاعه من غير ما يلاقي اصحابها. يا باشا انت هتغلغني بس على ميعاد الكبسه وانا هعمل كل حاجه، والجرايد بقى تكتب بعدها اللي هي عايزاه. جاري البحث عن باقي اللصوص، مش عارف مين اترقى، الجو بتاعكوا ده. مش بقول لك دماغك دي متكلفه يا حمزه. دي الميزه يا باشا. نصيحه من 3 كلمات: طاعه ثم الطاعه ثم الطاعه. اتفقنا؟ امرك يا باشا. لا شلبي. نعم. صباح. صباح. شوية شاي يا عم. اتفضل. كده يا جدعان الوكاله بقت لنا بقى معلمين لوحدنا. يا جدعان احنا بعد اللي حصل النهارده احنا رجاله المعلم ابو الناس وش. لو اخر يالا سرايبو اللي انكتب له عمر جديد بعد اللي جرى دوت يبقى عدى وفات وناس وداعيين له. ناس مين يا ابو ناس؟ ازيك يا شلبي؟ شلبي كده حف من على الابو اللي نفضك. بقول لكم ايه، ممكن بقى تبطلوا معانا ونروق الوكاله لحد ما الاسطى حمزه يجي؟ ايه يا عم؟ انت تتمرس علينا ولا ايه يا عم يوحى؟ كلها زي بعض. ايوه يا عم الحاج، لحد ما المعلم حمزه يجي ويقول قوله. يا عم انا هتمارس ولا بتاع، بس يلا نروق. تعالى بس كده نلم الحاجات المرميه في الارض.
يا يوحى ما انت شايف الناس مفيش فيها وش من رجل، استكانيس الليله وبعد كده ربك يسويها. ماشي. انت قاعد منك ليه؟ يلا يا اخويا انت وهو عشان نخلص ونمشي. ايه يا بيه؟ هربت من العياده؟ قدامي انتوا عايزين دكتور من السلخانه. اعوذ بالله عليكم. ريحها يا خالتي شويه. هو في ايه؟ ضيق قوي الدكتور توفيق ده. ايوه يا عم ده دكتور توفيق. ايوه. انت مين؟ عمك شلبي يا حمار. انت هربت من العياده ليه يا ديوحه؟ هتزغرط وتفرح يعني لما نقطعها لك؟ يا دكتور انا رجلي كويسه. ارفع رجلك يا اخويا وشمر، احنا خلاص تعبنا منكم بصراحه. يلا بطل فرك كده ووريني الجرح. رحت اتخانق وعامل لي فيها فاندام والعظم لسه ملمش. عايزني انا اسيب وسط حمزه لوحده؟ ماشي ماشي يا عم فاندام. طبعا ما بتاخدش حقن المضاد الحيوي. رتيبه. نعم يا دكتور. حقن مضاد حيوي 1000 ترقة جمل. حاضر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أؤمر حضرتك. انا عاوز الانسه وصال طلبه الضبع. ما نعرفش يا اخويا هي فين. مين حضرتك الأول؟ انا محامي المرحوم طلبه. إيه؟ الاسطى حمزه جه اهو. خير. اقعد يا وريني. قد ايه واحد معاك طبعا ها؟ طبعا. ده كاست. جدع اهو. ارفع رجلك. الكلب. مين الاستاذ؟ بخيت مدبولي وحامل مرحوم طلبه الضبع. خير. عاوز الانسه وصال. اتفضل. مش عامل فيها جدع؟ أوي. روق. اتفضل معانا. بنوزع غرز هنا. يلا يا بيه. يلا. طالعين رحلة احنا. الحقنة. حاضر حاضر. هو لازم حقنه ها؟ انت لسه شفت حاجة؟ ما تخلصي انت عايز الرقم الحقنة يا السري. هاتي. ما تستعجلش يا حبيبي، ما تستعجلش يا بابا. قلعيه. ايه لا. في ايه؟ من 8 شهور جالي الضبع واداني الورق دوت كاتب فيه وصيته ودي نسخه منه. الورق ده محتاج وقت عشان اقراه وافهمه. ممكن حضرتك تديني فكره عنه؟ المرحوم قبل ما يموت حصر كل استثماراته في شركه انجلا للعقارات لمالكها مراد طلعت عماره، بما فيها الاسهم والاراضي والوحدات السكنيه. انا عارفه انا كنت شغاله هناك. اهو كتب لك نص كل ما يملك في الشركه دي. ونص التاني لمين؟ ليه مراد ابن اخته وانا بلغت عشان يجي يستلم. هذا اللي جوزك اياه الضبع؟ هذا هو تيتا. كمل طب حضرتك. والوكاله بالبيت ده كتب لهم باسم مين؟ واحده واحده عليا يا استاذ. اما بالنسبه للاخ نجاتي عطله عبد الحميد فهو كتب له بيت الفخوره وارض الفرن اللي ورا. ما طلبتش منه انه يكتب لي حاجه. دي وصيه المرحوم. معلش برضك قول لنا هو كتب الوكاله والبيت باسم مين؟ واحده واحده عليا يا استاذ. اما بالنسبه للاخت انصاف حسنين مجاهد هو كتب لها ايه ان شاء الله؟ يكتب لها بتاع ايه؟ ايه يا اخوانا؟ الراجل كتب وصيته وهو في كامل القوى العقليه، هو حر. ساب لي انصاف ايه؟ 10000 جنيه وهم موجودين عندي في المكتب. تجيب لي صوره البطاقه تمضي وتستلم. ايوه يعني ساب لها ال 10000 جنيه دول بتوع ايه؟ انت المحامي بتوعه اكيد عارف انا. استنى بس يا حمزه، استنى لما نشوف البيت كمان طلع من نصيب مين. اما بالنسبه للعربيه والبيت مساحته كامله بالاضافه الى الارض المصوره امامه ملكا للانسه وصال دون اي شريك. لا ايه يا سيادنا؟ البيت ده مش بتاع الضبع. اصبر يا حمزه. يا جماعه العقود دي قديمه قوي. دي عقود مزوره وباطله. لو انت المحامي بتاعه من زمان كنت عرفت خدها من مين وازاي. من حقك ترفع قضيه على الاستاذ. وعلى العموم ده الكارت بتاعي، تشرفيني في اي وقت تستلم الميراث بتاعك. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا وصال هتعملي ايه؟ هستلم ميراثي وحمزه انا ليا معاه كلام تاني. البيت ده بتاع اهلي ومش هفرط فيه بعد النهارده، فاهمه؟ وانا مش هاخده معايا في الشنطه وانا مسافره يا حمزه. عن جد هذا بيت اهلك؟ شو هذا؟ شو هالقصة؟
يا رجاله صباح العسل يا رجاله. صباح الفل حبيبي. صباح الفل يا صباح الفل. السلام عليكم. تغسل شعرك ده ازاي يا ابويا؟ لا قلت لك هتزعل اهدى يا حمزه، اهدى، وكل مشكله نلاقي لها حل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. الحمد لله على السلامه يا عم. كده يعني يا بركه، ولا تيجي تسلم كده ولا تعدي ولا تشقر حتى. على فكره معركتك مع شعلان ما كانش لها حل، انت عملت رقم قياسي في عالم اللبش. ماشي يا مؤمن. مش هترجع بقى يا حمزه؟ امي مستنياك. يا عم دي بحالك بطه، ما تيجي بقى. روحوا انتوا سوا هحصلكم. بجد وربنا؟ هتيجي؟ ان شاء الله. هنستناك كلنا. سلام. امها هتفرح. تروح لها يا حمزه؟ الكلام اللي قاله الضبع عنها وهو بيموت قلت لي ما صدقوش. عايزني برضه ما صدقوش بعد ما ساب لها 10000 جنيه في مراسه. دي حياتك يا ابني وانت حر فيها، بس اللي عايز اقوله لك ان انصاف بتحبك. روح نام من نجاتي، روح نام. هضرب لك ازازتين من اللي انت بتضربهم دول. طالما هي حياتي بقى سيبني يا عم. اروح كده يبقى الضبع لسه بيلعب بينا حتى بعد موته.